مشهد مبكي من عرابة بيروت يجسد لحظة حرمان نادين الراسي من أولادها وهي تعلق: وصلت وجعي ووجع أكتر. بعرف شو عم بتقلي، بعرف مثل ما بتقلي دائما، ابعد عنه اترك الشغل. تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي في الساعات القليلة الماضية مشهدا مؤثرا من مسلسل عرابة بيروت من بطولة الممثلة اللبنانية نادين الراسي، إلى جانب نخبة من أهم نجوم الفن والتمثيل بين لبنان وسوريا. وفي التفاصيل، يظهر المشهد لحظة حرمان نادين الراسي من أولادها في العمل، إذ يعمد طليقها والذي يجسد دوره الممثل اللبناني رودني حداد إلى أخذ أولادها منها بالقوة، بينما تعمد هي إلى التوسل إليه بألا يحرمها منهم، إلا أنه لا يهتم بكلامها ويأخذ أولادها ويذهب تاركا إياها تجهش بالبكاء. دخيلة ماما ما تتركينا. وقد نشرت إحدى الصفحات المهتمة بأخبار الفنانين والمشاهير هذا الفيديو وعلقت عليه بالقول: هالمشهد شايفينه قبل؟ صح، ما رح أقول أكتر من هيك، نادين الراسي رسالتك وصلت كتير، برافو. الفيديو لاقى تفاعلا كبيرا بين المتابعين الذين أثنوا على أداء نادين الراسي المحترف والقوي، لافتين إلى أنها أوصلت الرسالة وجسدت معاناة الكثيرين وكذلك معاناتها، فهي قد حرمت من أولادها ولا زالت تعاني من هذا الوجع حتى اليوم. وانهالت تعليقات المتابعين الذين أبدوا تضامنهم مع نادين وكل أم حرمت من أولادها، حيث كتبت إحدى المتابعات: نادين، كل مرة بتأكد فيها إن رقم صعب، خصوصا بهيك مشاهد، ما بيقدر إلا الرقم الصعب. يضيف متابع آخر: هي عاشته قبل التمثيل وجسدته إحساس التمثيل وأخرجت الطاقة الفيها، شكرا نادين. إلى ذلك، علقت كاتبة مسلسل عرابة بيروت نور شيشكلي على الفيديو بالقول: شايفينه ورح نضل نشوفه كل يوم، نادين قوية وحشة، خفت عليها كتير من هالمشهد بس هي كانت قوية وقالت لي لا تخافي أنا بحمل أكتر من هيك، نادين أم مقاتلة. يا جسكار بي، وعندك أم، والأيام قليلة والعمر قصير والحياة ما ألا معنى، والحياة صعبة بما فيه الكفاية تنصعب على بعض، اللي كانوا طولهم هالقد صاروا مترين، إذا هالشي بيريحك إنك تضل حرمني هن وإنت هيك بتكون مرتاح، أنا بحب إلك إنه نهايتك ما حتكون حلوة. بدورها أبدت نادين الراسي تأثرها الشديد بتعليقات المتابعين الذين تضامنوا معها وأشاروا إلى أنهم شعروا بمعاناتها ووجعها، فكتبت في تعليق على الفيديو: والله عم ببكي على الكومنتس لأول مرة بحياتي، ما بعرف شو بدي أقول، حاسة بدي أصرخ على صوت عالي وقول يا الله، بس هالمرة من فرحي بالوجع اللي قدرت وصله، اللي هو وجع كتار كتير كتار، وأنا أولٌ.